بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل جنات
نخيل جنات من نخيل وأعناب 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 وفجرنا فيها وفجرنا فيها وفجرنا فيها وفجرنا فيها من العيون من العيون من العيون من العيون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه والقمر قدرناه والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم عاد كالعرجون القديم عاد كالعرجون القديم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم صدق الله